الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. موضوع خطبتنا اليوم: الإسلام دين الرحمة والإنسانية. حضرات المستمعين الكرام، الإسلام دين سام بمبادئه، عظيم بقيمه، شامل في رحمته، جامع في إنسانيته. دين فريد مميز جامع، دين لا مثيل له في الرحمة والإنسانية، دين يضع الرحمة أساسا والعدالة شعارا، دين يدعو للرحمة في كل شيء، في الحرب والسلام وفي الشدة والرخاء، دين يقدس حياة الإنسان وكرامته، كما قال تعالى: ومن قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. الإسلام ليس مجرد دين تؤدى شعائره في المساجد، بل هو رسالة إسلامية عالمية هدفها الارتقاء بالبشرية وترسيخ قيم العدالة والرحمة والمساواة. الإسلام ليس دين طقوس جامدة أو شعائر فارغة، بل هو منهج حياة شامل ينبض بالرحمة والإنسانية. الإسلام يبدأ بالرحمة، فكل سورة من القرآن الكريم تفتتح بسم الله الرحمن الرحيم، ووصف الله نبيه بأنه رحمة للعالمين، كما قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الإخوة، لقد جاء الإسلام في زمن سادت فيه الجاهلية وتتخبط في ظلماتها البشرية، وأدهرت فيه كرامة الإنسان وسلبت الحقوق، فرفع رأية الكرامة ونادى بأعلى صوت منذ أول لحظة: ولقد كرمنا بني آدم. هذا التكريم الإلهي ليس مجرد كلمات تكتب في الكتب، بل هو مبدأ يطبق على أرض الواقع، وأعلنها مدوية: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل. أيها الإخوة، لا مكان للتمييز بين جنس ولون، ولا مجال للظلم في الإسلام، بل المساواة هي جوهر الإسلام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي ولا لأبيض على أسود. والرحمة هي جوهر الإسلام وروحه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة ومهداة. أيها الإخوان، لدي أمثلة من التاريخ والحديث والقرآن، ولكن لا يمكن بيانها لضيق الوقت. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.